هذا راح تاخذونه هديه وما اقول لكم هذا شنو. وهذا راح تاخذونه هديه، ال package كله ويا من؟ ويا 100 قطعه مكياج. تعال حمد، راوينا هذا المكياج. اقرار الصنع مالته شنو؟ ايطاليا. الف رحمه على والديك. يا شركة هاي؟ هدى بيوتي. ايش قد سعره؟ طالع عليكم بربع دينار. هاي اخر وجبة مكياج وهسه وصلتني، براندات كلها وكالة واصلي، جاي يشوفون كله قدام العين. شرط اذا مو وكالة و standard وتاريخ جديد مو قبول. افتح افتح خاله افتح. الالوان full واحد على واحد. القطعة طالع عليكم بربع دينار، ب25,000 تاخذون 100 قطعه مكياج، شرط full واحد على واحد. كل الايتمات اللي تاخذونها موجوده، ظلالات، باودرات، تاخذون بعد شنو؟ نقول وياي ايلاينر، تاخذون وياي بعد سوالف مال حاجب مثل جل حاجب وغيره. شوفوا الجمال مالته. هاي الغراض كلها طالع عليكم القطعة ربع دينار. هذا اخر عرض راح اسوي، هاي الكمية اللي بقت عندي. شوفوا لي الحمر، شوفوا لي الحمر وشوفوا لي الوانها. جرب اللون مالتها. الف رحمه على امك. شوفوا لي، طبعا عندي غراض بعد، ايلاينر، غيره، هواي اشكال عندي هاي هنا بس ما قدرت اعرضها كلها. المهم هاي الغراض تمام، وراح توصلكم اكثر من 30 شكل بعد فوق ذني، بس امانه الله وقت ما عندنا على مود نعرضهن كلهن. المهم الغراض قبال العين كله وكالة و standard، واللي يريد جملة اي درزن من ذولي سعره 3000 دينار. بالنسبة لاهل الجملة عليكم القطعة بربع دينار. بيش ما يعجبك تبيع بيع بالعافية عليك. غراض كله وكالة واصلي مثل ما تشوفون قبال العين، كله وكالة واصلي. 100 قطعة ب 25,000، توصيل 5000 دينار كافة محافظات العراق. أول 30 طلب يجي وياها هذا، انتهينا منه، وأي طلب يطلع لكم راح يوصل وياه هذا، وبالعافية عليكم وحياكم الله. شوف لي الألوان وشوف لي التدرجات، شنو قيمة الربع؟ بس تعال خلينا نتونس. شوف له هذا الايلاينر اللي وصلني ابو الغزالة اللي ينباع ب3، منزله بربع دينار، بالعافية عليكم. شوفوا لي الحمر، الحمر اشكال كلش هواي عندي. تمام، حياكم الله وبخدمتكم احنا ان شاء الله. قبل لا اروح بس باوعوا لي الوجبة هاي اللي وصلتني، مو فرط، كله standard، كله قبال العين ينفتح. اللي يريد جملة بخدمته، الدرزن 3000 دينار، يعني علي القطعة طالعه بربع دينار. شوفوا له هذا المرطب مال الشفه اللي وصلني بالافوكادو، هذا وحده بذاك الحساب، القطعة طالعه عليكم بربع، 100 قطعه ب 25,000، زائدا وياها اكثر من هديه راح توصل. هلا هلا هلا، قامت تطلع الغراض. شوفوا له هاي الحمر وياها، عوفك من الحمر، شوفوا له هذا الكريم اساس، شوفوا له هذا الكريم اساس راح يجيكم ويا الطلب. هذا الكريم اساس شرط وكالة اصلي، تاريخ standard، جاي تشوفونه كله وكالة درجه اولى، بربع دينار محسوب عليكم. اللي يحب ياخذ هذا العرض، هذا العرض توصيل، حياكم الله. باع الالوان الا دمار، شنو قيمة الربع؟ هاي الغراض كلها اللي توصل للعالم، لا تخلوا شكو شيء عندكم طلعوه خلوه بالعرض. شوفوا له هذا، امانه الله هاي الغراض الكراتين الموجودة هنا كلها راح تنزل بالعرض، يعني شغلات تونس. هاي الغراض كلها راح تطلع. باوع للجمال، شنو قيمة الربع؟ هذا كله راح يوصلكم. شوفوا لي كله وكالة اصلي، يلا بالعافية. هاي سوالف هنا بعد ما عارفها، طبعا كلها راح تجيكم، ما لكم علاقة بالشفتوه، راح يوصلكم هو والافضل منه. شوفوا لي 100 قطعه بقيمة 25 ألف دينار، توصيل 5000 دينار كافة محافظات العراق. وهاي كراتين مثل ما تشوفون كلها بعدنا ما فاتحينها، راح نفتحها ونجهزها عرض. يعني مو بس هاي الغراض راح توصلكم، لا توصلكم غراض خير من الله. بالعافية. باعوا الجمال. لا بيقول لي هذا ريحته طيبة، ما اعرف شنو. امانة الله شكو شيء عناية راح القاه بالكراتين راح انزله بالعرض ويا المكياج، راح يوصلكم من يمه، بالعافية عليكم. وقبل لا اروح عن هذا ال package منزله 8 2 ب 15 داخل المحل او توصيل، اي واحد يريده بخدمته.